في ال chauffage central. خاوتي، درنا دوره 5 ايام، جبنا les chaudières condensation كما كنتو تشوفوا فيهم Vaillant و Bosch، وجبنا بيريطا راكم تشوفوا فيها هنايا بيريطا. تعلمنا كيفاش نخدموا ب les manomètres، وتعلمنا كيفاش نخدموا les appareils تاع les combustions باش نقيسوا les combustions تاعنا. درنا الدورة هذه 5 ايام، جاو وداروا الامتحان اليوم، الحمد لله خدموا مليح وفازوا بالامتحان. الدورة هذه قامت خدات 5 ايام، وراح نعاودوا واحدة اخرى ان شاء الله في جوان. اذا حبيتوا تلتحقوا بنا تقدروا تعيطوا للرقم هذا وال lien هذايا، تقدروا تعيطوا للرقم وال lien هذا، اتصلوا بنا ان شاء الله ونبروغراميو ان شاء الله ونتلاقاو هنا في الجزائر باذن الله. نشوفكم ان شاء الله في شهر جوان، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.